القبائل شرفت بزمولها Thank you.
قصيدة تقول يا أبو مهنا يوم لازم دواعيك جينا من المصطق وافل جعلان، يا أبو مهنا يوم لازم دواعيك جينا من الوسطى قوافل جعلان، جينا صفوف أفواج واجب نهنيك ونبارك المعرس ونفرح بالأوطان، نشارك الأفراح ونقول لبيك لبيك وابشر بالسعد ربع وأخوان، احنا معك وقت الرخاء وبطواريك وكل ما تقول تم والفعل برهان. يا أبو مهنا يوم لازم دواعيك جينا من الوسطى قوافل جعلان، جينا صفوف أفواج واجب نهنيك ونبارك المعرس ونفرح بالأوطان، احنا معك وقت الرخاء وبطواريك وكل ما تقول تم والفعل برهان. ومبروك يا مهنا بتوفيق باريك ولكم الجميع التهنية ورد لبنان، مبروك ما دبرت عسى مساعيك بالسعد والتوفيق من جود الرحمن، عسى السعادة دوم فال وتراعيك عناية الرحمن في طيب وإحسان، ويجمعك ربي مع مكمل مناويك اللي يسر النفس ويريح الأذهان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما دبرت عسى مساعيك بالسعد والتوفيق من يود الرحمن، عسى السعادة دوم فال وتراعيك عناية الرحمن في طيب وإحسان، ويجمعك ربي مع مكمل مناويك اللي يريح النفس في طيب الأشجان. السلام والسماحة من قبلنا. اهداء للمعرس يقول أبو محمد، يقول باب الشعر فاتح على جو الأفراح، يهدي ضيوفه كل طيب ومساحة، بوجود من نجمه على الطائلة لاح سعيد ليلة مع أهل الجود ساحة، في المجتمع بارز مثل نور الأصباح، فعال دوره في مساه وصباحه، واليوم في غي ومسارات واليوم في غي ومسرات وافراح، والنور ضافي في النفوس انشراحه، في عرس نشمله بخور الشعر فاح، مهنا نهج لأهل الفخر والفصاحة. هذه ارتجالية خمسة أبيات، لكن بنعوضكم قصيدة أخرى. يقول الليلة التاريخ يزهو ويختال وتفوح فطراف المكان الرياحين، ليلة فرح ليلة شعر ليلة رجال، ليلة بها كل شيء زين على زين، فيها كرم حاتم وترحيب ودلال، ونفوس فيها من السخاوة عناوين، فيها كرم حاتم وترحيب ودلال، ونفوس فيها من السخاوة عناوين، يلعب بي الهاجس وانا راعي اقزال، أروض الأفكار من دون تدوين، أرزح ولكن الطبل بي الطبال، أزفن بسيفي ما أزفنت بخلاقين، أرزح ولكن الطبل بي الطبال، أزفن بسيفي ما أزفنت بخلاقين، أشل قلبي فوق ما شلت موال، ماني حليف أهل الطرب والمغنين، لكن قلبي عن هوى الغيد ما مال، ملامح في وجهي العاشق تبين، تجذبني النظرات من طرف قتال، وضيع بين الهمس والغنج واللين، وورد على وادي وترفعني تلال، ما بين روض ويا نعاته البساتين، وتهزني مهرة وانا اقول خيال، ليت الرسن بيدي على قل تخمين، وتهزني مهرة وانا اقول خيال، ليت الرسن بيدي على قل تخمين، وميل لا مال الغصن وردة في ظلال، وأقول ليته ظل في حماها لاجين، دجال قلبي لا وألفين دجال، يوعدني بتوبه من سنين وسنين، وإن شاف زول الفاتنة قام يحتال، يغير من البرمجة والقوانين، يقول تو العمر في شهرك هلال، لا والله إلا يا فوادي الكبرشين، تعبت وأنا أركض على كل مسيال، وين اللي يوازي راتعات ومعاطين، من دونها الحراس بسلاح وغلال، والسجن ما يرف بحال المساجين، قضيت يا وطن عليك الدمع سال، وقت رسم في صفحة الود قلبين، مر العمر حافي على صاهد رمال، تخيل المشهد على إنسان مسكين، هذا وانا ما بين آمال ومال، حب الحياة وطين يتعقبه طين، أحسب ولا زال العمر بول الأميال، والعمر طوف والعمر موح بي قريبة الأربعين، أهل الشعر فيهم من دموع الأطفال، أهل الشعر فيهم من دموع الأطفال، يا أبو حمد أهل الشعر فيهم من دموع الأطفال، الفرق في نوع البكاء حق الاثنين، يبكون الأطفال ويسكتون في الحال، والشاعر يروحه تغرق دواوين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعندنا أبيات تهنية وونة. أقول هنا نهني للسواعير في ملتقى غيه وجمهور، هنا نهني للسواعير في ملتقى غيه وجمهور، ناس لهم حشمة وتقدير، ريال في الحزات متبور، عون الفقير ومن هل الخير بيت الكرم ودلاله تفور، عون الفقير ومن هل الخير بيت الكرم ودلاله تفور، عد ويلفونه مساير وكل من يزوره رد مسرور، من تاه عينكم له البير
ياكم مضيع فاقد شعور يسمع تراحيب وتباشير كأنه ضرير عين النور وعيالكم ما عاكسوا السير عالطيب حامة حامة صقور المدح فيكم يا عرب غير لبس قصيدي عقد باللون يا وقمر قنا هاننا إلى السواعر فما يلتقى غايا وقمر نسلم حجم وتقدر أرقى ولا في الحياة الزوات مدمورة ونوالفة ونوالفة دلالت فرد انوايا الوانا مساير كرمان يا زورة زورة ويا رد مسرور من تواعيان قمل البر قال كلام مضيع فقد شعور يسمع كان وضر روان عوين النور وعيا ولكم ما خالف السر عالطيب عالطيب حمار حومة صقور المدح فيكم يا عرب غير لبس قصيدة سلام ما دامت يا الدنيا واسعة عند العرب يا ملعون ما دامت يا الدنيا واسعة عند العرب منزولها يا وين الطيبة يا وين الغيبة يا وين الغيبة النوم منزولها يا وين الطيبة يا وين الغيبة سوالك سموها ترى متوحد شوي عاوز لا يا رايا ودني في الاسفار في كل بيك عشوف ذاته في كل بيك عشوف ذاته من بوضع من هو قدر
أحلى التاريخ عسى أوراح الهوى غنى غنى ثم شحنا والحب جننا يا ناس شوفوني يا حالتي يا ناس انحش بين الجلة سني راعي الكاس تكفل شلوني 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 وشلوني لدياره برتاح راح تكفون شلوني حبته وغلته غيره ما بغيته الشيخ بخيته تسوى من فالكوني سوالف تكفوني الا البورصة واسواقها وانت تعطي وافعالك الشهود تصعد الى العليا وتضرع قالها الله اكبر يا الاسود تنبت اسود ما تشوف مهني يشل ثقاله الله اكبر يا الاسود تنبت اسود ما تشوف مهني يشل ثقاله عساك في نعمه وفي الوجود يا علان ترى حبك وانت شيخ رياله عساك في نعمه وفي الوجود يا علان ترى حبك وانت شيخ بلاده لو بس سماح منك يا رجل الحمول اليوم الكرم خيم عليك ظلاله اليوم الكرم خيم عليك ظلاله يا شنابها
حي صكت الدنيا عليها ابوابها يا حياها.